السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا فيكم السفير. هذا يكون الملخص السادس من حكاية البنت كانغ، فإذا أنت ما شفت الأجزاء الماضية من هذه الحكاية بإمكانك أنك تشوفها بالقناة. وبس ما أطول عليكم أسيبكم على الفيديو ونكمل. من بعد ما هيون قال للبنت كانغ إنه جاء الوقت عشان تحصل على مدير أعمال خاص فيها، وبالفعل كانغ وهيون يبدون إنهم يدورون على الكثير من المكاتب، وبالرغم من إنهم يعدون على الكثير من المكاتب الاحترافية، لكن هيون يقول إن هذا ما يكون هو المكان اللي أبيه، وبعدها ينتقلون إلى حي ثاني، وهناك هيون يقول أعتقد إن المكان اللي أبيه موجود هنا، وعلى طول بعدها ينتبه على لافتة فيقول إيه هذا يكون هو المكان اللي أبيه. وأول ما البنت كانت تشوف المكان اللي قاعد يتكلم عليه هيون بالمرة تستغرب وتقول له هل أنت متأكد من إن هذا يكون هو المكان اللي تبيه؟ وأول ما نشوف المكان نلاحظ إنه يكون يشبه مغاسل السيارات، فتقول لها البنت كانغ أنا بالمرة ما توقعت إنك من الممكن تجي على هذا المكان، لكن هيون يقول لها تراني متأكد من إن هذا يكون هو المكان الصحيح. وعلى طول بعده يتوجه للباب ويبدأ إنه يدق عليه، وأول ما هيون يدق الباب يسمعون صوت بنت وهي تصيح عليهم من جوا تقول لهم انتظروا ثواني، وبالفعل ينتظرون وينتظرون، لكن البنت بالمرة ما تفتح الباب. لكن بعد شوي البنت بالفعل تفتح الباب، وأول ما تشوف هيون والبنت كانغ بالمرة تستغرب من وجودهم وتقول لهم وش اللي جابكم لهنا، لكنها لما تشوف نظرات هيون بالمرة تخاف. لكننا نعرف ان هيون بهذه اللحظة بدأ انه يتذكر ذكريات من حياتها الماضية، وبينما العالم كان في طريقه الى الفناء فجأة يسمع صوت شخص وهو يقول مهما كان هذا الموضوع جيد فما راح يستمر غير لبعض الوقت، وعاجلا ام آجلا فالمشاكل راح ترجع من اول وجديد، لكن الشيء المؤسف هو اني ما راح اقدر اشوفك وقتها. والصدمة هي يوم هيون يشوف الشخص اللي قاعد يتكلم، واللي نعرف انه يكون البطل تشوي دايون، ونشوفه وهو ماسك البنت اللي هيون راح لها المكتب، ومن الواضح انه مخطط انه يخلص عليها. لكن تشوي يكمل كلامه وهو يقول لها على فكرة ترى من الاحسن لك انك تسيبين ذاك الشيطان اللي فقد كل انسانيته وتجين معنا. وكمان يبدأ انه يشد عليها اكثر وهو يقول لها تراكي تعرفين اني راح اتمكن من تقديم عرض افضل لك. فتبدأ البنت بهذه اللحظة انها تصرخ وتطلب المساعدة من اي شخص، واول ما نرجع للحاضر نشوف وجه هيون واللي يكون بالمرة مرعوب، لكنه بسرعة يتمالك نفسه ويبدأ انه يسأل اذا كان هذا يكون هو مكان ادارة بيك. فتدخلهم البنت وتقول لهم ايه هذا يكون هو ادارة بيك، وكمان تعرفهم انها تكون بيك سو يونغ الرئيسة التنفيذية لادارة بيك، وبعدها تسألهم اذا كانوا هنا عشان ينضمون الى هذا المكتب، لكن هيون يفهمها انها بس البنت كانغ هي اللي راح تنضم. واول ما المديرة بيك تشوف البنت كانغ بالمرة تنصدم من جمالها، وعلى طول تبدأ انها تكلم نفسها بحماس وهي تقول مستحيل مين يصدق ان هذه الجامعة الجميلة راح تنضم الى مكتبي. لكن قاطع تفكيرها صوت هيون وهو يقول للبنت كانغ على فكرة يا هيون ترى مو بلازم انك تغيرين شخصيتك هنا كمان. واول ما هيون يقول لها هذا الكلام على طول نشوف شكل البنت كانغ وهو بالمرة يتغير، لكن المديرة بيك بالمرة ما تتحمل الصدمة من بعد اللي شافتها الحين، فتبدأ البنت كانغ انها تضحك وهي تقول لها وش بلاكي مصدومة لهذه الدرجة. لكن المديرة بيك على طول تغير الموضوع فتقول لهيون انا متأكدة من ان البنت كانغ بالمرة جميلة لكن بالنسبة عنك. لكن هيون على طول وقفها وهو يقول لها هل بامكانك انك تخمنين؟ فتبدأ بيك انها تفكر وهي تقول اذا كان جامع فما راح يجي معاها لهنا عشان يبحث لها على مدير، وتقول لها الظاهر انك من عشيرة او من شركة ادارية ثانية، وعلى طول تسأله وهي تقول له هل من الممكن انك تكون راوي؟ فعلى طول نشوف الصدمة في عيونه وهو يقول حتى مدير الجمعية ما تمكن من انه يتوقع ان من الممكن اكون راوي. لكن اول ما المديرة بيك تشوف صدمة هيون تعرفها انها مو بكل الاشخاص راح يتمكنون من انهم يفرقون الراوي عن الشخص العادي، وكمان تعرفه ان الرواة في العادة تكون حوالينهم في هالة وهي اللي تخليهم مثل انهم ما كانوا من هذا العالم. لكن هيون بهذه اللحظة يبدأ انه يعرفنا على بيك اكثر ويقول انه من الممكن تكون حاليا مديرة تنفيذية لشركة صغيرة، لكن في الوقت اللي راح تبدأ فيه نهاية العالم راح تتحول الى القائدة بايك وهي اللي راح تقود العديد من الاشخاص، وبالوقت اللي راح يتم فيه تقييم كل شيء عن طريق القوة فهي راح تستخدم قدرتها الخاصة في اتخاذ القرارات وكمان نظرتها المستقبلية عشان تصير القائدة الأقوى في كل العالم. لكننا أول ما نرجع للبنت بايك نشوفها وهي قاعدة تعتذر من هيون تقول لها آسفة لو كنت مخطئة، لكن هيون يعرفها إنها بالمرة ما كانت مخطئة وإنها يكون موظف من شركة الجرم السماوي، وكمان يقول لها إن اسمه يكون هيون. وأول ما هيون يقول لها هذا الكلام على طول نشوف الحماس في عيونها وهي تقول مستحيل مين يصدق إني اليوم حصلت على جامع وكمان في راوي دخل إلى مكتب اليوم. وعلى طول تبدأ إنها تتعرف على البنت كانغ وكمان تسألها عن كيف التقوا في بعض، فعلى طول تبدأ البنت كانغ إنها تحكي لها عن ذاك الموقف يوم دخل عليها
هيون وهي قاعدة تاكل اندومي. واول ما هيون يلاحظ ان البنت كانج بالمرة منسجمة مع القائدة بيك يبدأ انه يسأل اذا كان بامكانها انه يشوف العقد. فعلى طول نشوف الحماس في عيون المديرة بيك وتبدأ انها تسأل اذا كان معنى هذا الشيء انهم بالفعل راح يقومون بابرام عقد. واول ما هيون يعرفها انهم بالفعل راح يقومون بابرام عقد تبدأ البنت كانج انها تتحمس بالمرة، لكن هيون بالمرة ينصدم من غبائها لانها هي اللي راح تقوم بهذا الشغل. وكلها شوية وقت والمديرة بيك بالفعل تجهز اوراق العقد، لكن البنت كانج تبدأ انها تسأل عن وش هو الشيء اللي راح يفيدها في هذا العقد. فتفهمها بيك ان عملهم هو التأكد من ان الجامع راح يكون قادر على التركيز على عمله بشكل مناسب، وهذا راح يكون عن طريق تنظيم جدولها اليومي من تناول الطعام وحالتها الصحية وكمان تنسيق مظهره، وحنا نكون الوسيط بينه وبين الشركات وكمان نساعدها بالحصول على مقابلات. فتنصدم البنت كانج من كل هذه الاشياء اللي تسويها المديرة بيك وتسألها اذا كان بالفعل في شخص يساعدها بفعل كل هذه الاشياء. فتفهمها المديرة بيك انها ما في اي حد يساعدها بهذه الاشياء، لكنها بالفعل قادرة على فعل كل هذه الاشياء لوحدها. وكمان تعرفها انها قبل ما تفتح هذا المكتب كانت تعمل في عشيرة بالمرة معروفة وكل هذا كان لوحدها. واول ما تتذكر سالفة المكتب تقول كان المفترض اني اشتري سيارة، لكن المشكلة هي ان فلوسي كلها خلصت على هذا المكتب. واول ما هيون يسمع كلامها هذا بالمرة يستغرب ويسألها اذا كانت بالفعل تعرف كيف تقود السيارة. فتعرفها المديرة بيك انها بالفعل تمتلك رخصة قيادة من الدرجة الاولى، لا وكمان تمتلك رخصة قيادة الشاحنات الكبيرة، وكمان تعرفها انها بالفعل تمتلك شهادة قيادة الرافعات، لا وترى بامكانها التلحيم كمان. فعلى طول البنت كانت تنصدم من كل هذه الاشياء اللي تعلمتها المديرة بيك. فعلى طول تعرفهم المديرة بيك ان هذا يكون هو مجرد خيار احتياطي، لانها اذا وقفت هذا العمل راح يكون بامكانها انها تسوي اي شيء ثاني. وترجع تذكرهم انها بالفعل قادرة على فعل كل هذه الاشياء اللي وعدتهم فيها، لكن هيون يفهمها انها مو بلازم انها تخاف لهذه الدرجة، وهذا لانه هو اللي راح يقوم باختيار الزنزانات وكمان راح يجمع الاعضاء، وفوق كل هذا كمان هو اللي راح يرتب الجدول الزمني. واخر شيء يقول لها بما ان البنت كانج لسه للحين ما هي مشهورة فما راح نحتاج لخدماتك حاليا. فتقول لهم المديرة بيك طيب ما في شيء ثاني اساعدكم فيه عشانكم الحين بالفعل وقعتم العقد، لكن هيون يأكد عليها انها بالفعل ما في اي شيء تقدر انها تساعدهم فيها الحين، واول ما يحتاجوها راح يتواصلون معها. وعلى طول يبدأ انه يكلم نفسه وهو يقول اذا البنت كانج هذه سوت الشيء اللي سوته في حياتها الماضية فكلها شوية وقت، والمديرة بايك هذه ما راح يكون معها اي وقت عشان تفكر باي شيء ثاني. وبالفعل بعدها هيون والبنت كانج يودعون المديرة بيك، لكنهم قبل ما يروحون يبدأ هيون انه يفكر بشيء، وعلى طول يبدأ انه يسأل المديرة بيك بتوتر وهو يقول لها هل انت تمتلكين اي اهداف؟ فنشوف الاستغراب في عيونها وهي تقول لها اهداف، وعلى طول يبدأ انه يتذكر حياتها الماضية يوم سألها نفس هذا السؤال. وقتها قالت لها على فكرة ترى انا بالمرة ما حصلت على حياة جيدة حتى قبل نهاية العالم. وعلى طول تبتسم وهي تقول له لكني اذا رجعت لحياتي الطبيعية ففي شيء واحد هو اللي راح اسويه. وعلى طول نرجع للحاضر عشان نسمعها وهي تقول ابي اجمع اكبر عدد ممكن من المال. فعلى طول يبتسم وهو يقول في نفسه الحين تأكدت ان هذه تكون هي نفسها بيك اللي اعرفها. وعلى طول هيون والبنت كانج يودعون المديرة بيك، لكن الغريب هو انه للحين لسه هيون قاعد يفكر في جواب المديرة بيك ويقول اخيرا عرفت ليه كانت علاقتها بالمرة قوية مع البنت كانج حتى في ذاك الوقت. وعلى طول البنت كانج تقول له يا هيون تراني بالمرة حبيت المديرة بيك هذه، وكمان تقول له حنا بالمرة ما تعرفنا على بعض غير اليوم، لكن حسيت مثل لو اننا كنا اصدقاء لفترة بالمرة طويلة. لكن هيون يتذكر نهاية العالم في حياتها الماضية، والصدمة هي انها كانت بالفعل صديقة بيك في ذيك الحياة كمان. لكننا يوم نرجع للحاضر نسمع وهو يقول لها اكيد انك قاعدة تتخيلين عشانك بالمرة فرحانة. وبنفس هذا الوقت لكن في مكان ثاني نشوف مكتب مقلوب ومليان بالعقود، وبعدها نشوف جين وهو بالمرة معصب، والظاهر انه هو اللي وسخ هذا المكان. لكن اللي يضحك هو ان السبب اللي مخليه معصب لهذه الدرجة هو بس عشان هيون قال له انقلع، وكمان ما عامله على اساس انه واحد كبير. وعلى طول يبدأ انه يسب ويشتم عليه اكثر، وبعدها يفتح شاشة النظام وهو يقول الحين راح اوريه، راح اخليه يرجع الى المكان اللي جاء منه. لكنه بسرعة يتذكر ان هيون حاليا يمتلك حماية من بركة التكوين، فيقول مستحيل اكيد انه في طريقة اقدر اني استخدمها عليه. والصدمة هي انها كلها شوية وقت ونشوف ملامح الشر وهي تملى عيونه. وعلى طول يبدأ انه يتوعد هيون وهو يقول له انا اكون هو الشخص اللي راح يوريه. وبالفعل بعدها يمر اسبوع كامل على ذاك الكلام، فننتقل الى ملعب كرة قدم، وهناك نشوف اجتماع لكثير من الجامعين. لكن اول ما البنت كانج وهيون يوصلون الى هذا الملعب نشوف ملامح الخوف على وجوه الجامعين، وكمان
وكمان نسمعهم وهم يقولون مو بهذه تكون هي الجامعة اللي صارت مشهورة بآخر فترة. فيبدأ واحد إنه يقول تراها قامت بإكمال 4 زنزانات كاملين لوحدها، وكمان في شائعات تقول إنها بالفعل ترقت من الدرجة التاسعة إلى السابعة خلال أسبوع واحد فقط. فنبدأ إننا نسمع البنت كانغ وهي تسأل هيون بتوتر تقول له فيها الكثير من الناس هنا، هل معنى هذا الشيء إن الزنزانة هذه راح تكون بالمرة خطيرة؟ فيقول له هيون الزنزانة اللي راح تنفتح الحين ما راح تكون بالمرة سهلة، وكمان يعرفها إنه على عكس الزنزانات الثانية فهذه الزنزانة ما تنفتح غير مرة واحدة كل 3 أشهر، وكمان يفهمها إنها إذا دخلت هذه الزنزانة وفشلت فما راح تتمكن من دخول هذه الزنزانة مرة ثانية إلى الأبد. فعلى طول تبدأ البنت كانغ إنها تخاف أكثر وتقول له هل في شيء مهم عشانك اخترت المكان الخطير هذا اليوم؟ لكن هيون يذكرها وهو يقول لها على فكرة ترى أنت أصبحتي جامعة عشان تكونين ناجحة ولا نسيتي؟ وكمان يعرفها إنها من الممكن إنه يكون راوي لكن أهدافها في النهاية ما تختلف كثير عن أهدافها، وكمان يقول لها على فكرة ترى حتى أنا أبي أكون ناجح وأبي أوصل إلى مواصيل ما حد وصل لها من قبلي، ولازم إنك تحطين هذا الهدف أنت كمان. ويقول لها من الممكن إن رغباتك وأسبابك تكون مبنية على أشياء شخصية لكن في النهاية ما أعتقد إن هذا راح يكون شيء سيء، وإذا ما كانت رغبتك مكتملة فهذا راح يكون هو عائقك. أبيك تعرفين إنك إذا كنت بالفعل تبين شيء فلازم إنك بالمرة ما تستسلمين، وحتى لو كان هذا راح يكلفك إن عظامك تتحطم ولحمك تمزق. وآخر شيء يسألها إذا كانت بالفعل واثقة من نفسها وبإمكانها إنها تسويها. وقبل البنت كانت تتمكن من إنها ترد على هيون تسمع كل الجامعين وهم يبدون إنهم يصرخون وهم يقولون الزنزانة هذه تم افتتاحها الحين. فعلى طول يقول لها هيون مو بلازم إنك تعطيني إجابتك الحين لكنك في النهاية راح تضطرين إنك تعطيني إجابتك عاجلا أم آجلا. وأول ما البنت كانت تنتقل إلى داخل الزنزانة تسمع هيون وهو يقول لها إن إجابتك هذه بالمرة ما راح تكون عشاني أنا لوحدي لكنها راح تكون عشانك أنت كمان. فوش تتوقعون راح تكون هي إجابة البنت كانغ؟ وهل تعتقدون إنها بالفعل راح تستمر مع هيون؟ وغير كذا أساسا هل من الممكن إنها راح تتمكن من إنها تنجح في هذه الزنزانة؟ كل هذا راح نعرفه بالأحداث الجاية. فإذا حبيتم هذه الحكاية لا تقصرون باللايك والشير وسبسكرايب وانشروا مقطع في كل مكان وفي كل الجروبات حتى راح بقال جنب بيتكم. وبس شكرا على المشاهدة، سلام.